السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، هذه رسالة للأمن، للحكومة تاعنا، خصوصا للناس اللي راهم ضد للشعب، اللي راهم مع العصابة. خوتي، باغي نعطيكم غير نصيحة كيما خوكم ولا كيما تبو، كيما عدوكم ولا خوكم. انا ماذا بيا يولي كيما خوكم الصغير ولا خوكم الكبير ولا كيما نتوما كنتو تشوفوا فيا. Et voilà. انا خوتي، هذه البداية كيفاش بديناها المسيرة، ما شاء الله بديناها مليحة وحلوه والله يبارك. même نتوما البوليسيه والله لا بكيتونا mais تعنقتوا بعضكم بعض. Jamais ما بكيت كيما المهم le monde entier، la majorité كاع اللي في الجزائر هكا، ماشي غير انا، la majorité اللي يبغي l'Algérie راه بكا في هذيك السيرة. مش شافكم نتوما كلي كانت قلبتكم عبره وطرطقتوا، الله يبارك، ما شاء الله، الحمد لله. وفرحنا بكم، قلنا ça y est، c'est-à-dire la fin بدات تقرب، النهاية تاع العصابات ça y est بدات تكمل. Malgré كانوا فيها ناس كانوا كيما يقولوا يعسوا على العصابه، بصح كانوا بداو يقلالوا déjà. شفتوا بعضهم بعض كيفاش ولاو يديروا تخربولات بزاف، بعضهم بعض بداو ينقصوا بالواحد. اللي قلنا ما تفابلوش، اللي قلنا نتوما الحكومه، والله العظيم نتوما المسؤولين على الشعب، parce que نتوما تعطوهم ال pouvoir للعصابه. Ce qui fait نتوما ما تحوسوا على الجزائر باش تتسقم. انت même انت الشرطي، يا شرطي ويا الدركي، اذا انت ما كنت تستر العصابه، دير باللي انت ملي تدخل لدارك ماكش تدخل دارك كيما زعيم، راك تدخل دارك كيما حاشاك je sais pas quoi. يليق واحد يكون زعيم في الجزائر، في بلاده. يليق واحد يستر بلاده، ينصر بلاده، ما يروحش يستر هذيك بلاد الكفار. هذو الناس اللي بيحكموا فينا كفار، والله لا كفار. كون جا يبغي خير بلاده كيما قلت لكم كون راه يوكل بوه وامه، يعطيهم هكا في فامو ياكلوا. هذو راهم يحوسوا ياكلوا كفار، ياكلوا الناس الاجنبيين، ما همش يوكلوكم انتوما. شوف الاغلبية الناس كاع حرقت وماتوا في البابير مساكين، ما شافوكمش. يقرا واحد يضرب الحديد ماذا حامي. خطينا من هادو الناس الفتن، والله ماشي نحوس على لفتنا باش تخلطوا بعضنا بعض. يا سيدي كاع ما قدرتوش، خلوا الناس دير manifestation سلميه، ما تحوسوش عليهم باش تمنعوهم باش تديروا بعضكم، parce que كاين ناس بعضكم بعض في الحكومة راهم يحوسوا على المشاكل. راكم شفتوا خرجوا ناس يديروا الحجر باش يقايسوكم وهكا، والحمد لله من الشعب protégeاوكم وزيدوا قاعد يحوسوا تاني فيهم. شو راهم يحوسوا toutes les solutions باش يحطمونا. Même غادي يوصلوا ويديروا des attentats بعضنا بعض باش والله العظيم يولوا فيها موتى بالعاني باش ما نقربوش. رانا قراب la fin، والله رانا قراب la fin. Il faut vous résister. يا سيدي ماكش باغي دير، ماكش باغي سيدي دير باش تروح تضرب الشعب، يا اقعد غير واقف، اقعد واقف. يا خايف من العصابه، خايف من العصابه، يا اقعد واقف. واحد يسكت على الحق شيطان اخرس. واحد يقلع ما يسكتش على الحق، يقول يبين باللي même يبين العائلة تاعه باللي الولاده اللي يمد l'exemple، يمد المظهر للولاده هو ما هو بوه، يقول له بني انا راجل ما نجيش مع الظالم، نجي مع الحق. والشعب هو انت، يكون ماشي الشعب ما تكونش انت. اللي قلنا نكون، اللي قلنا نعسوا بعضنا بعض. شوفوا اللي قلكم ما تعسوا بعضكم بعضكم، ما تعسوش بعضكم بعض، والله العظيم الا كلاكم بوبي، والله العظيم الا كلاكم بوبي. C'est-à-dire il faut واحد qui soit conscient. ما تدخلوش في الفتنة وتدخلوا بعضكم بعض. خطيكم المشكل، والله خموا خموا بعقولكم خوتي. والله هذه السلطة عصابة قليله، والله العظيم. وديروا اليد في اليد، والله يهربوا يهربوا، والله غير يهربوا. غير تيروا في السماء وتشوف نهار لهم كتفل في المظاهرات وليتوا تيروا في السماء، والله العظيم ولاو يصطفقوا. غير تيروا، هذا حاجة جياح، هي خياله يخامناه. انت تروح تعسله، شوف ولادهم ونساهم فاش عايشين في الحرام خماج. تعس واحد خامج، عز واحد راجل، عند واحد مسكين، عس واحد اللي قال لي مساكين اللي بايتين برا، عس واحد هذيك النساء اللي عندي مساكين القطة طيح عليهم في السقف، عس هادوك. او تعس لي واحد عنده des milliards des milliards، ديرهم لك من داركم، ديرهم لك من جيبك. انت لو ما تخدمش ولا راك خالص خالص بلا ما تخدم خالص، ديهم لك يا محمد خاونك وزيد تعسه. اتقوا الله في نفوسكم، والله اتقوا الله في نفوسكم. انا الشيطان والله يخلوهم يا سيدي بدلوا ما يديروا، خليهم يديروا مظاهرات، ما تخربوش، خلوهم بعضهم، خلوهم والله من الشعب والله ما يخرب فيكم. خاطر مشاكل سوي يبقى ست مظاهرات هما سلميين سلميين، شاك بغيت تحوسوا من هذا؟ خلوهم يكملوا هكا سيدي، ما تحوسوش عليهم، بركم تديروا في المشاكل، والله بركم تديروا في المشاكل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.